exemple de solution constructive. Donc, on va réaliser une solution d'encastrement par vis et trou taraudé borgne. Donc, je connais l'exercice. Je connais le montage dans un trou taraudé borgne. Donc, on dit أول détail, ça هو trou taraudé borgne. On va compléter la représentation de la liaison. Donc, c'est une liaison encastrement entre la pièce 1 et la pièce 2 en représentant une vis H M20 70 plus rondelle plate. Donc هذوما كل شنو يقصد بهم بالضبط. Donc باش نبداو بالفيس. Donc شنو هو الديمارش à suivre. Donc شعندي هنا à partir de guide dessinataire, par exemple une méthode active de dessin technique, déterminer le type de la vis, forme de tête et symbole. Donc أول حاجة باش نطلعها الفورم de la tête والفيس نتاع والسمبول. Donc désignation d'une vis d'assemblage, page 153, partie DT6. vis H 120 70. Donc شنو يقصد بهم هذايا؟ vis à forme hexagonale, diamètre 20 avec filetage métrique, longueur L sous tête, تحت tête, 70 mm. 70 mm. Donc ناخذ قدامي الجيد لهنا. دونك باش نطلع ابارتير من الجيد باش نطلع ال longueur sous tête, le B ou le A et par la suite X. Donc شنو هما هذوما؟ Donc le A هي largeur de la tête نتاع المفتاح. Donc le A est égal وقت اللي يبدا عندنا diamètre 1,20 le A est égal 30. Donc نلقاوها 30 le A. Le B, l'épaisseur de la tête, donc في ال 1,20 نلقاوها 12,5. وشنو يهمني آخر اللي هي C sur A est égal 1,15 fois A. Donc ناخذها هذه C sur A est égal 1,15 fois A. Donc باش نحسب 1,15 fois 30. Donc قداش باش نلقاها هذه 34,5 مليمتر. نشوفوا هذه علاش باش نستعملوها. الاكس تا. دونك الاكس شنو نلقاو؟ نجمو نلقاو عندنا فيس توتالمون فيلتي والا فيس بارسيالمون فيلتي. دونك شنو هي الاكس؟ دونك الاكس هي البارتي فيلتي لونغور سو تيت. دونك كيما نشوفو لهنا لونغور سو تيت والا لونغور فيلتي. دونك الديامتر نتاع الفيس نتاعنا هو 1,20 واللونغور سو تيت ال est égal 70. دونك نعمل الانترسكسيون ما بيناتهم نلقى روحي الاكس est égal 46. سوبوزون توا كان جات الانترسكسيون لنا ولا لنا، دونك لهنا راهو الفيس توتالمون فيلتي والا لنا راهو الفيس توتالمون فيلتي. دونك الاكس لهنا قداش؟ 46. يعني longueur de la partie filetée 46 mm avec longueur sous tête est égal 70, diamètre de la vis M ou vis hexagonale. Donc شو يقعد لي J اللي هي تنشوفها البارتي implantée sur la pièce. البا دونك هنا نجم نطلعها من الطابلو هذايا. البا est égal 2,5. البا 2,5. شو يقعد لي profondeur du trou et profondeur du tarotage et fond de filet. Avec le fond du filet في أي vis 0,8 fois diamètre fois grand D. Donc le diamètre est égal à 20. 0,8
fois 20 est égal à 16. Donc, fond de filet est égal à 16. Bien. Donc, pour tracer notre montage, donc, il faut utiliser une vis et une rondelle plate. Donc, باش نفكسي ال 1 و 2 باش نحط الرونديل وبعدين باش نعمل السراج نتاع الفيس. دونك أول حاجة باش نصورها في الديسان نتاعي هي الرونديل بلات. دونك شنو هما الكاركتيرستيك نتاع الرونديل بلات؟ دونك كيما نشوفو لهنا عندها ال A ديامتر اكستيريور، عندها ال B ديامتر انتيريور، وعندها ال C ليباسور. دونك منين باش نطلعهم هذوما نفس الشيء كالعادة من اليد. دونك من اليد باش ناخد رونديل دابوي، رونديل بلات. دونك شنو عندها كاركتيرستيك؟ عندها ال A و C. منين باش نطلعهم ال A و C؟ ابارتير دو ديامتر دو لا فيس. دونك ال M الديامتر دو فيس 20 باش نلقاو فيها؟ نلقاو فيها 4 تيب Z M large et 2L très large et 3 يعني Z يعني صغيرة، M رونديل موين، و L كبيرة شوية، و تري لارج رونديل كبيرة في الديامتر، نقصدو لهنا ديامتر اكستيريور. باهي دونك ليكزومبل نتاعنا باش ناخدو اللي هي موين. دونك ال A est égal 40 و l'épaisseur est égal 3. دونك ال A est égal 40 و l'épaisseur est égal 3. توا الديامتر انتيريور هذايا ال B قداش لازمو يكون؟ دونك اما يكون 20 اللي هو الديامتر نتاع الفيس بلوس 0.5 والا 20 بلوس، يعني هنا نقصدو مليمتر اكبر شويه الرونديل، ماكسيموم توصل 20 بلوس 2 مليمتر ماكس. ديما نزيدو باش تنجم تدخل الرونديل في وسط الفيس. دونك ديما عندي يا 0.1 يا 1 يا 2. دونك احنا لهنا باش ناخدوها سيبوزون 21 مليمتر باش تدخل الرونديل مرتاح. باش نبداو توا باش نصورو الرونديل نتاعنا. دونك الرونديل وين باش تكون الرونديل بالضبط؟ دونك وين لازمها تكون الرونديل؟ دونك هذايا سيرفاس دو كونتاكت اونتر لو دو بياس 1 و 2. الرونديل لازمها تكون السيرفاس دابوي نتاعها ديريكتومون سور لا بياس 1. سور لا بياس 1. دونك باش نجي لهنا باش نبدا قياسي كله مريقل. دونك شنو نعمل؟ ناخد بوان في الانترسيكسيون ما بين لاكس دو ريفوليسيون، لاكس دو ريفوليسيون، وما بين سيرفاس دابوي. دونك هذا البوان دوريجين اللي باش نبدا منه التراساج نتاعي كالكو سوا. لهنا باش نبداو بالرونديل. دونك نبداو بال A. دونك ال A ديامتر اكستيريور تيغال 40. دونك 40 اكوا تيغال 20 الفوق و 20 لوطر. دونك شنو نعمل هنا؟ ناخد بوان ونجي لوطا ناخد بوان، ومن بعد اش عندي؟ ليباسور 3. دونك نجي لهنا بالبوان اللي خديتها نخرج 3، نصور الليني نصورها بالباهي 3. نفس الشيء لهنا نخرج 3 ونصور لي. باهي من بعد اش مازالي الديامتر انتيريور 21 سور 2 باش نقسمو على 2. دونك باش يطلعلي 10.5. دونك منجمش نصورها 10.5 بالمسطرة، نحاولو ناخداها 11. دونك نجي من السونتر من هنا، نجي من السونتر لهنا ناخد بوان في ال 11. نخدم رصاص الاخر خير. ناخد دونك باش نعمل هنا ناخد بوان في ال 11 ونكمل اللينية هذه الأولى، ومن بعد نفس الشيء من الفوق. دونك ناخد 11 دونك ونصور الليني ونجي منها هي نخرج 3، نخرج 3 بنفس البوان هذيك، نخرج 3. واش نعمل توا؟ نسكر
الليني هذايا، دونك هذه الرونديل. باهي، دونك مازال لها تو، مازال لها لاشور نتاعها. الرونديل جينيرالمون تكون اون اسيي، دونك لاشور نتاعها باش يكون عكس لاشور هذايا باش نفرقها ما بينها وما بين البياس. دونك نحاول يكونوا نفس الديستانس ما بيناتهم و parallèle avec angle de 45 degrés يكونوا parallèle و distance تكون قد. باهي، دونك هذايا الرونديل نتاعنا صورناه. نتعداو من بعد باش نصورو الفيس. دونك الفيس وين باش يكون بالضبط؟ دونك الفيس باش تكون عنده سيرفاس دابوي تاع السيرفاس هذه اللي هي سو تيت، سيرفاس دابوي عندها سيرفاس دابوي افيك لا رونديل. دونك باش نبدا، تحبوا نبداو بالال ولا نبداو بالبي؟ هات نبداو بالال. اللونغور نتاعنا ايتيغال 70. دونك لو بوين دو ديبار نتاع الفيس باش تولي هي لو بوين مع الكونتاكت مع الرونديل. دونك باش نعمل، باش نجي لهنا باش نصور، ناخذ بوين 70 من 0 ل 70 7 سنتي. باهي، ليكستريميتي توا نتاع الفيلتاج كيفني باش تكون ليكستريميتي نتاع الفيلتاج؟ هات نصورها لهنا على الجنب. دونك باش تكون فيها شونفران فيها الفيلتاج لهنا، فيها فيلتاج. دونك الديستانس هادي هي باش نسميها بيتي دي، والديستانس الكبيرة هذيا باش نسميها غران دي. افيك بيتي دي سميناها الفون دو فيلي، لقيناها ايتيغال 16، والغران دي ايتيغال 20 اللي هو الديامتر متاع الفيس. باهي، توا الديستانس هادي اكوا ايتيغال ديستانس هذه هي دي سور غران دي، سامحوني، غران دي سور 10. دونك اكوا ايتيغال هذيا 2 ملي متر اللي هي 20 سور 10 ديامتر نتاع الفيس سور 10. دونك نجي فك البوان اللي خديتها لهنا باش نوخر التالي 2 ملم. واش باش نعمل؟ وخرنا لهنا عبارة ولينا في البوان هذه توا باش نصور 10 الفوق و 10 لوطر. باهي، اش مازالي توا؟ صورت البوان هذه، صورت البوان هذه، مازالتلي البوان هذه والبوان هذه. دونك بارابور السونتر الوسط لهنا لاكس دو ريفوليسيون. دونك اكوا ايتيغال دي ايتيغال 16. دونك من البوان هذه لهنا 8، من البوان هذه لهنا 8. دونك نصور 8 الفوق في البوان هذيك اللي خديناها من بكري 70 ملم. دونك باش نعمل، باش نصور لهنا 8 ونهبط لوطا ونصور 8. واش باش نعمل توا؟ نصور الشونفران ما بيناتهم. دونك هذايا الشونفران الفوقاني وهذايا الشونفران اللوطاني. اش مازال توا؟ مازال الكور نتاع الفيس اللي هو اكوا ايتيغال الديامتر نتاعو. نجيو لهنا في البوان دو ديبار 10 ملم اي 10 ملم اللي هو ايتيغال 20 زوز كي نجمعهم مع بعضهم الديامتر. باش يكون لي تراساج مريقل، دونك نصور الليني يكونوا لو دو ليني باراليل، لو دو ليني باراليل. باهي، شوفوا لهنا قعدلنا فضالنا وفضالنا هذاك الترو دو باساج دو رونديل باش تنجم تدخل في الفيس، والرونديل مقصوصة دونك ما تشقش الاربر، تتعدى من وراء الاربر. دونك التري متاعها يوقف حتى يكشي لهنا.
توا باش نصورو البارتي فيلتي اللي هي الليكس. هذه الليكس منين موجودة من الاكستريميتي نتاع الفيس حتى كشي للدخلاني نتاع الفيس اللي هو الفان دو فيلتاج. هذايا الفان دو فيلتاج بارتي اكس. هذه اكوا تيغال بارتي اكس تيغال 46. دونك منين باش نجي لهنا؟ باش نجي من الاكستريميتي نتاع الفيس باش ناخو 46 وندخل بها لداخل، ناخو بوان وبعد نعمل بيربونديكولار sur le diamètre de vis. دونك هذايا الفان دو فيلتاج. كيفاش نصورو توا الفيلتاج؟ الفيلتاج هو اتيغال بي تي دي فون دو فيلي. دونك باش نجي في البوان هذيا ناخو 8 مليمتر الفوق وناخو نفس الشيء 8 مليمتر لوتر. دونك ونجي من الكوان متاع شونفران ونعمل تري كونتينيو فان دوب ما ننزل على قلم رصاص. نفس الشيء لهنا نعمل تري كونتينيو فان دوب ما ننزل على قلم رصاص. دونك توا الفيلتاج كي باش يخرج باش يخلي لي شونفران. كيف الشونفران هذايا من هنا دونك باش يخليهولي يخرج من هنا. مادام قلنا هذه تيغال 2 مليمتر دونك حتى هذه ايغال 2 مليمتر. دونك ناخذ بوان لنا ونعمل شونفران اون تري كونتينيو فور ونفس الشيء منا من اللوطة ناخذ بوان نعمل شونفران اون تري كونتينيو فور. دونك هذايا فيلتاج. توا باش نصورو التيت اكزاغونال نتاع الفيس. دونك شنو يهمني في التيت؟ يهمني الأ ويهمني سي سور أ اللي هي سميناها باغ اكزومبل هنا سميناها او. دونك شنو في التيت اكزاغونال باش نلقى عندي؟ باش نلقى عندي تروا لهنا تروا فاس مقابليني. دونك اللي هما الديستونس نتاعهم لهنا هذه او سور 4 في الوسطانية او سور 2 ولا على اليسار بكل او سور 4. دونك الاو لقيناها اللي هي حسبناها من بكري، حسبناها هذه قلنا اون سيبوز اللي هي او. دونك لقيناها 34.5 هات نحسبوها دونك ديريكت او سور 4 اكوا تيغال و او سور 2 اكوا تيغال. دونك الاو سور 4 تطلع 17.25 والاخرى تطلع لي 8.625. باهي توا باش نبدا نصور دونك في التيت نتاع الفيس. دونك شنو حاجتي من التيت نتاع الفيس؟ حاجتي اللي هو البي ولا الاو اللي سميناها او. الاو 34.5 دونك منجمش نخاه 34.5 اما نخاه 34 باش نجم نقسمها سور 2 والا نخاها 35 ولا 36. دونك باش نخاه هنا 34 سور 2 17.5 سامحوني 17. دونك 34 سور 2 17. دونك نجي الفوق باش ناخذ هنا بوان 17 ومن اللوطة باش ناخذ بوان 17. واضح؟ باهي من بعد شنو حاجتي؟ حاجتي بالبي اللي هو ليباسور دو تيت دو فيس. دونك تيغال 12.5. دونك اما ناخاها 12 والا ناخاها 13. دونك سوبوزون هنا باش ناخاها 13. باش نعمل دونك نخرج ليباسور ما نوصلش ل 13 نوصلها باغ اكزومبل ل 11 باش نشوفو علاش. نفس الشيء لهنا هي 13 دونك باش نوصلها لل 11 او باش نشوفو علاش. ومن بعد في الوسط نجي في الوسط ناخد 13 هذه 13 ونجي باهي قبل ما نصور هذيش باش نصور الاو سور 2 اللي هي 8.6. دونك 8.6 دونك اما ناخاها 8 والا باش ناخاها 9. دونك كي نشوفو لهنا من الوسط دونك ال 9 وين باش تجيني مقابلتني
ابوبري، ولا ناخذوها 10 دونك باش تقابل لي الديامتر نتاع الفيس. دونك نطلع معاه الديامتر نتاع الفيس لهنا، نعمل 11 مليمتر. نفس الشيء لهنا نعمل 11 مليمتر. ومن بعد الاكستريميتي نتاع التيت نحاول شوف لنا نجي من الوسط حتى الوسط هذايا ونصور. باش نشوفو علاش، باش ما نقعدش نفسخ من بعد في الشنفرة. ونجي بيدي توا امان لوفي باليد المجردة، صور ارك. هذايا الاول، هذايا الثاني، هذايا الثالث. دونك هذايا التيت نتاع الفيس، فيس اكزاغونال. الفيس صورنا الرونديل. دونك الفيس وين باش يدخل؟ باش يدخل dans un trou taraudé borgne. Donc pour réaliser un trou taraudé borgne, donc il faut tout d'abord réaliser le trou avec perçage, avec opération de perçage. Donc l'opération de perçage avec quel diamètre؟ donc اللي هو باش يكون diamètre 16 اللي هو الفون دو فيلي. دونك لهنا السؤال اللي تسأل قداش الغرق نتاع البروفوندور دو بيرساج، قداش باش نهبط بيه دونك البروفوندور دو بيرساج. دونك نرجعو للجيد. باش يقول لي هنايا عندي A وعندي B. ال A هو البروفوندور دو بيرساج، وال B هو البروفوندور دو تاروداج. افيك جي ار قداش باش يدخل جي ار réellement dans la pièce. Donc نمشيو ل A à partir du diamètre. Donc ال A à quoi est égal؟ اللي هي لهنا ال A le profondeur du trou نجمو نسميها Q. لهنا التسميات يتبدلوا، تنجم تكون A تنجم تكون C، كلهم كيف هما عندهم نفس المعنى. دونك جي ار اللي هي ريال، l'implantation réelle plus 25. نمشيو لل B لهنا مسمينها P profondeur du taraudage JR l'implantation réelle plus 10. Donc نمشي نطلعها l'implantation réelle باش نجي من البوان هادي ناخد بوان لهنا اللي هي في السيرفاس دو كونتاكت انتر لو دو بييس، ونقيس l'implantation réelle قداش نلقاها. باش نلقاها براسك لهنا 27. دونك هنا باش نلقاوها 27. l'implantation 27 plus 25 à quoi est égal? Donc là est égal 52 profondeur du trou, ou la profondeur du taraudage, donc 27 plus 10. 27 plus 10, donc là est égal 37. Égal 37. Donc le J, le نسمينها JR, partie implantée sur la pièce 2 est égal 27 mm. Donc أول حاجة باش نصورها دونك هو الترو بورنيو نتاعنا. دونك منين باش يبدا الترو؟ باش يبدا le surface de contact entre les deux pièces à quoi est égal le trou profondeur 52. diamètre du trou قداش؟ قلنا الديامتر نتاعو باش يكون 16 اللي هو قد الفون دو فيلي. دونك قداش باش ناخد هنا؟ باش ناخد 8 من الفوق، 8 من الفوق، وناخد 8 من اللوطة. دونك تيغال 16 اللي هو كنشوفو لهنا كيما نلاحظو لهنا الكونتينياسيون نتاع الفيلتاج. هذايا باش يكون اونتري فان، البرساج باش يكون اونتري continu fort. Très continu et fort. باهي باش مازال توا هنا في البرساج وقت اللي باش ننقب بفوري. دونك الفوري نتاعو فورم القدامية نتاعو فورم كونيك، دونك باش يخلي لومبرانت نتاعو. دونك لومبرانت نتاعو اكوا ايتيغال، دونك لهنا لونغل دو فوري ايتيغال 120.
دونك باش نحسبوها بالطونجونت نورمالمون باش تطلع لي 6 ابوبري 5,77 ملم. دونك الديستونس هذه بروفوندور نتاع لومبرانت دو فوري، دونك باش تطلع لي 6 ملم ابوبري، باش ناخذها 6 ملم. دونك نجي لهنا ناخذ بوان 6 ملم ونعمل لومبرانت نتاع الفوري، لومبرانت تاع الفوري. باهي البرساج توا واش مازال لنا؟ مازال لنا البروفوندور دو تاروداج. اكوا تيغال البروفوندور دو تاروداج 37. نفس الشيء نبدا من البوان اللي هي سيرفاس دو كونتاكت اونتر لو دو بييس، وباش ناخذ بروفوندور دو باساج بروفوندور دو تاروداج 37. الديامتر نتاعو قداش باش يكون؟ باش يكون قد الديامتر اكستيريور نتاع الفيس، دونك باش يكون 20 10 الفوق و 10 لوطر، ويكون اون تري كونتينيو فور. تري كونتينيو فور. من بعد باش نصور التاروداج افيك دي تري فان. نحاول دوب ما ننزل على قلم الرصاص، دوب ما ننزل على قلم الرصاص. دونك لهنا باش يكون عندي تاروداج اونتري فان. هذايا الفان دو تاروداج، هذايا البرساج فان دو برساج، هذايا الفان دو فيلتاج انسي سويت. دونك اش مازال لهنايا توا؟ لازمني نكمل سيرفاس دو كونتاكت اونتر لو دو بييس اون تري كونتينيو فور، ما تشقش الفيس. ومن بعد لازمني نكمل لاشور اون تري فان. دونك نشوفو لهنا لاشور يشق التري فان تاع التاروداج، بينما ما يشقش التري كونتينيو فور، ما يشقوش لهنا ما يشقوش انسي دو سويت. دونك هذايا لاشور كملناه. لهنا يشق ما يشقوش غادي. باهي اش قادلنا توا؟ الفيس كيفاش باش يدخل في البياس دونك باش يدخل في البياس دونك لازمو ترو دو باساج. دونك ترو دو باساج هذايا كيفاش باش نطلعو؟ هاكا تيغال. دونك نجي كالعادة لهنا للجيد باش نلقى فيه ترو دو باساج. دونك ابارتير دو ديامتر 20. دونك عندي 3 تيب دو ترو، اما تكون فين يعني تكون صغيرة برشا، والا موين، والا غروسيير، اما 21 والا 22 والا 24. دونك احنا هنا في ليكزومبل نتاعنا باغ اكزومبل باش ناخدو 22 والا 22. دونك هنا ترو دو باساج 22 sur 2 est égal à 11. دونك نجي لهنا في السيرفاس دابي اونتر لو دو بييس ناخد بوان اللي هي 11. نفس الشيء لهنا من اللوطة في ال 22 ناخد بوان باش يكونوا بيان باراليل. نجي لهنا الفوق ناخد 11 ومن اللوطة ناخد كالعادة 11 لهنا، ونصور ما بيناتهم تري كونتينيو فور. دونك هذا تري كونتينيو فور، هذا تري كونتينيو فور. من بعد باش نعاود باش نكمل لي زاشور تاع البياس اون تري كونتينيو فان، دوب ما ننزل على قلم رصاص وما يتعداوش ترو دو باساج ما يشقوهش. دونك لهنا
دونك كيما نشوفو لنا ترو دو باساج هذايا علاش عملناه باش الفيس ينجم يدخل في وسط البياس 1 باش ميصيرش بلوكاج. نفس الشيء ترو دو باساج في الرونديل باش الفيس ينجم يدخل في وسط الرونديل. دونك عندنا ابوي اونتر لا رونديل et la pièce 1 عندنا ابوي entre la vis et la rondelle. الفيس implanté dans un trou طرودي بورنيو يعني ما يتعداش. دونك هذوما الكل كيفاش باش نصورو. دونك لهنا ترو طرودي بورنيو avec une vis hexagonale M20 70 et une rondelle plate.